السلام عليكم حبوباتي. بعد ما نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، جيتكم اليوم بهاد la vidéo هذا باش نشارك معكم هاد les cigares اللي يجوا بزاف بنان ويجوا مقرمشين من برا والداخل يجوا محشيين ويجوا معسلين الله يبارك. درتهم بخبز التورتيلا ولا خبز الشاورما كيما نقولوا. هذه هي، خليكم تسمعوا هذيك القرمشه ونروحوا للمقادير كيف كيف. وهنا يا حبوباتي المقادير كل واحد على حسب واش يستعمل، لا تستعملي bol ولا تستعملي الكاس، كل واحد كيفاش. المهم 3 كيلات تاع الفارينه، انا استعملت هدايا راح ندير به 3 كيلات فارينه، الملح بطبيعة الحال، مغرفه كبيرة تاع الخميره ونص مغرفه تاع السكر باش تتفاعل معانا، زوج مغارف تاع الزيت ما نكثروا ما نقصوا، تبعوا الكمية باش يتنفخ لنا ويجي طالع، parce que لو كان كثروا الزيت راح ما يتنفخش معنا وما يطلع لناش وراح يتنطق بنا تمتم، خاطش الخميره راح تكون فرصة عليه. même الخميره حبوباتي ما نكثروش بزاف، نديروا المكيال اللي قلت لكم عليه اللي هي مغرفه كبيرة تاع خميره، ماشي كبيرة بزاف حتى تولي bombée، يعني مليحة، ونص مغرفه تاع السكر باش ما يتفاعلناش بزاف بالخميره، ومن بعد هذيك من كثر يتنفخ بزاف يترتق ويخرجوا فيه هذوك مبابل. الا خرجوا فيه مبابل ما حش يتنفخ معانا وما حش يجينا فارغ من الداخل كيما نحبو. بعد ما نلموه حبوباتي نعجنوه شوية، نعجنوه واحد 5 دقائق هكاك ولا 6 دقائق كيما راكم تشوفوا فيا. من بعد نجوزو للطياب ديالو. وهذا هو القوام اللي نتحصلوا عليه بعد ما نعجنوا العجينة ديالنا حبوباتي. من بعد نجوزوا la farce. جبت حبه بصل ماي كبيرة ماي صغيرة، قطعتها هكا مرصوات صغيورين، راني ندبل فيها مع شوية تاع الملح ماشي بزاف حتى تكراميليزالي. من بعد نجيب صدر تاع الدجاج نقطعوه هكا مرصوات صغير تاني، نحطو يطيب. بعد ما يطيب لي جبت نص كاس تاع حليب وزوج حبات تاع الفرماج هكذايا، وجبت les épices. هنايا راح نستعمل شوية ملح ما نكتروش على حساب الفرماج، épices تاع الفرماج، épices تاع المشاوي، شوية كركم، شوية فلفل الكحل، خلطه شاورما وخلطه الدجاج. هادو هما اللي استعملتهم في هاد la farce هديه، وما نكتروش منهم باش ما تجيش ريحه les épices قاصحة علينا. هذه هي، شوفوا القوام كيفاش يولي تاع هذيك الخلطة اللي استعملتها، تجي مع هذاك الحليب والفرماج تجي منها معسله وتجي ماشي ناشفة، يعني تجي شغل مشمخه من الداخل وتجي هايلة. بعد ما العجينة تاعي خمرت لي نجي هكذايا ونديرها هكا كويرات صغيورين، كل واحد على حسب حجم العائلة ديالو ولا على حسب ما يحب يكبر ال quantité. كيما قلت لكم تحبوا bol كبير ديروا bol كبير، تحبوا هكذايا ديروا هكا. انا هاد الكمية هذه راكم تشوفوا معايا خرجت لي 6 حبات. هذه هي، ها هي حبوباتي. لازم كي ديروهم هكذا كويرات تغطيوهم باش ما يديرولناش هذاك الطبقة اللي ما نحبوهاش من الفوق، يعني باش ما يضربهمش الريح هكايا. من بعد كي نكملوا كامل نبداو باول وحده درناها هي اللي نجيبوها نحلوها هكا على شكل دائري، كل واحد كيفاش يحب يحلها هكايا على شكل دائري، ونعاودو نحطوها تخمر شوية ماشي بزاف حبوباتي، قلت لكم ماشي حتى دير هذوك الفقاعات، خاطر كان دير الفقاعات تحطوها باش تطيب لكم، هذا هو السمك ديالها حبوباتي. كي تحطوها قلت لكم باش تطيب لكم راح هذوك الفقاعات يترتقوا من كثرة يتنفخوا بزاف، ومن بعد على بيها ما تطلع لكمش وما تتنفخش. شوفوا حبوباتي غير تحطوها وتشوفوا من باب هذوك بداو يخرجوا، تعاودوا تقلبوا الحبة ديالكم، و bien sûr اقعدوا شوية تعبزوا هكايا باش يدخل نفس الجهة اللي ملهيه كيما شفتوني حبوباتي. هذه هي الطريقة هكا. بعد ما خليتها وقيله ريحت 2 دقائق برك ولا 3، ما تخلوهاش تخمر بزاف حتى قلت لكم دير هذوك الفقاعات وحدها ويتنفخوا ويكبروا هكذا. شوفوا حبوباتي راح نشوف نسيي معاكم وحده هنايا. كي تشوفوا هاد النبابل هادوما ومن بعد تقعدوا غير تقلبوا، شوفوا هاي لك هكذا يا حبوباتي. شوفوا هادوك النبابل عبزوا غير شوية باش يروح لنفس الجهة اللي ملهيه، وين ما كاش النفس كاع يتيك يروح لكم باش ما تحصلوش معاها. شوفوا راني نوري لكم هنايا خطوة بخطوة، شوفوا راح تشوفوها قدامكم وهي تطلع هكذايا. ما تضغطوش بزاف، غير شوية برك، قسم النفس برك يروح الجهة اللي ملهيه. هذا ما كان. هاي لك حبوباتي، وما تخلوهاش تخمر بزاف، خاطرش لو كان تخمر بزاف ما راحش تجيكم كيما راح نوريها لكم دوكا. بعد ما طابت لي قسمتها على زوج كيما شفتوني. شوفوا راح تجي فارغة من الداخل، تقدروا حتى ديروهم ساندويتشات، تقدروا حتى تعمروهم من الداخل وتبريسيهم وحدكم، ولا تقدروا تخليوهم هكايا يجوا كي les sandwichs كيما تحبوا ديروهم. برك هنايا هاد l'astuce حبوباتي حبيت نقول لكم اللي عنده خبز تورتيلا ولا خبز شاورما ويبسلو ماهوش قادر يستعملو، شوفوا واش ديروا. احكموا قدره ديروا فيها الماء يغلي هكذايا وفوروهم فوق هذيك الكسكاس ديالكم، راح يولوا كيما كي خرجتوهم وهما طيبين جدد. يعني هذه فكرة للي ما يعرفهاش برك حبوباتي، باش نقول لكم بلا ما يقعدوا يابسين وتولوا تلوي فيهم ما تقدروا لهمش. شوفوا حبوباتي بعد ما كملت جبت هذاك حشيته لداخل بهذيك la farce هكايا هكذايا بهذاك الحشو ديالنا. من بعد درت عليه هذاك الفرماج تاع les carrés تاع cheesy هكذايا، هذا بذوق ال gruyère. ومن بعد تيك درتو في البيض. هنايا حبوباتي سمحوا لي ما كنتش على بالي بلي ما يشتبان لكم. من بعد سييت ندني لكم شوية هكذايا هاكا حبوباتي. من بعد نجيبو la chapelure وندخلوها فيه هكذا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كي نكملوا كامل الكمية باينة راح هنايا قلت لكم كملت كامل هذيك الكمية، راح نجيب المقله ديالي نسخن الزيت ونقعد نعس فيهم. وهنا حبوباتي بعد ما طابولي، الله غالب حبوباتي هنايا الاضاءة راهي ناقصه شوية، انا نخليكم هكذايا بعد ما طابو تسمعوا القرمشه ديالهم كما سمعتوها مع الاول. ونقسم معاكم الحبة حبوباتي باش تشوفوها كيفاش جات هذيك la farce ديالنا من الداخل، تقعد هكذاك معسله مع هذاك ال fromage cheesy اللي يكون داب. شوفوا راهو يعني راهي تعبر على نفسها حبوباتي. هاي لي كيفاش جات من الداخل. ما عليكم غير ولا عجبتكم الوصفة تجربوها وتخلوا لي في les commentaires حبوباتي. وانتي ولا اول مرة تشوفي القناة ديالي عجباتك عجبك المحتوى ديالها، ما عليك غير t'abonner تفعلي الجرس باش يلحقك جديد، ونضلوا اصدقاء ان شاء الله يا ربي. وما عليك غير تبارطاجي باش تكبر العائلة ديالنا ونزيد نقدم اكثر واكثر. وهاوليك حبوباتي الشكل ديالهم النهائي كنتو شفتوه معايا. هنايا حبوباتي لحقت la fin تاع la vidéo، ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو في فيديو الجاية. سلام.